الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، الموضوع الحقيقة يعني حساس ومهم جدا، وكل بيمس الحاجة إليه. يعني طلاب ثانوية، طلاب جامعة، من بعدهم بيمس الحاجة إليه، ومتحدثكم وأنتم كذلك، أن يتعرف الإنسان على شخصيته. من خلال تعرفه على هذه الشخصية يستطيع ماذا؟ أن يحدد مسار في حياته. لا أكتمكم سرا، حتى المسار الزواجي، حتى المسار الزواجي، حتى المسار المهني الوظيفي، حتى المسار التخصصي، أين أذهب وأين أتجه؟ إن لم تعرف نفسك ستكون إشكالية. أيضا في جانب التعامل بين الأصدقاء، التعامل ما بين الرئيس والمرؤوس، ما بين الآباء والأبناء، ما بين المعلمين والطلاب، كل هذه الأشياء نحن بأمس الحاجة إليها للتعرف على ذواتنا. موضوع طويل، وأصلا هو برنامج يعني يقدم بطريقة أخرى ليس بهذه الطريقة. هذا جانب ساعة واحدة تثقيفية فقط، وأنا أخشى أن يأتيني سيل يعني من الاستفسارات والاستفهامات، لأن البرنامج أصلا يقدم بطريقة أخرى، يعني يقدم بطريقة التثقيف وطريقة الاختبار، وثم طريقة المقابلة الشخصية لكل شخص نصف ساعة إلى ساعة إلا ربع. هذا أصل البرنامج، ولكن هنا نقدم يعني مفهوم الموضوع، بس مفهوم ما يتعلق بأنماط الشخصية وإلى آخره. ممكن بسرعة الله يخليك، بس نمشي كده لأن ما عندنا وقت. على انتحار هذا حديث واضح مشهور عن النبي صلى الله عليه وسلم. واضح من هذا الحديث ماذا؟ لو تقرأون سريعا تعطوني الفائدة منه. وين اللاقط حق الإخوان؟ وين اللاقط؟ في لاقط هنا الإخوان ولا ما فيه؟ التخصصية، أيوة، كل شخص له تخصص. أيوة، توزيع المهام. أحسنت أخي الكريم. ها؟ مميزات كل شخصية. إذا هنا الرسول عرف الشخصية التي معه، ولكل شخص تخصصه، وكذلك ماذا؟ في توزيع لهذا المهام بناء على الشخصيات. وأيضا هناك تميز، لأنه قال أرحم، هؤلاء البقية ليس رحماء، لكن هو عنده هذه الميزة. واضح؟ لما نشوف كلام ابن القيم هنا أيضا، ابن القيم يتكلم كان عن تربية الأبناء في تحفة المولود، أحكام المولود، وكان يتحدث عن ما يحصل من رؤية الأب لابنه الصغير كيف يكون. فلو تدققون في الأحمر والأزرق ستجدون الكلام المتعلق: فإذا رآه حسن الفهم، وإن رآه بخلاف ذلك من كل جهة مستعد للفروسية، وإن رآه بخلاف ذلك وإنه لم يخلق لذلك، ورأى عينه مفتحة إلى صنعة من الصنائع. الأداة اللي استخدمت هنا من الأب لابنه ما هي؟ أحسنت، الملاحظة. ومن خلال معايشته لاحظ أن ابنه إما يكون حسن الفهم، ولذلك هذا متجه مباشرة إلى العلم. الثاني لا يصلح العلم ولا عيب عليه، لأن شخصيته تتناسب مع ماذا؟ مع البنية الجسمية والقوة الجسمية. والثالث لا يصلح ذلك كله، وإنما يصلح لمهارة وصنعة معينة. واضح؟ المهم كما قال في الأخير: هذا كله بعد تعليمه له ما يحتاج إليه في دينه، فإن ذلك ميسر على كل أحد إلى آخره. إذا من الحد الأدنى الجميع، لكن بعد ذلك كل واحد له ماذا؟ تخصصه المناسب، مهنته المناسبة، زوجته المناسبة، أصدقائه المناسبين، طريقة التعامل مع الآخرين بطريقة مناسبة. واضح؟ ولاحظ هنا في كلمة كررها ابن القيم، ما هي؟ ماشي، هذه الوسيلة، غيره ذكرناها، الملاحظة. ها؟ لا، عبارة كررها. ها؟ الأزرق والأحمر، عبارة
خلصنا من هذه الوسيلة. تفضل حبيبي. ها؟ ما ذكرناها هذه. ها؟ الاستعداد ماشي صرنا في موجودة في كل واحدة. لا في عبارة يا جماعة واضحة وقوية جدا. ايش الفائدة انا الان اكتشف نفسي او غيري يكتشفني خلينا يسوي شيء ولا اسوي نفس الشيء؟ شو ها؟ مكنه. احسنتم، مكنه. قضية التمكين يعني انا ممكن اكون شخصية مثل النوع الاول لكن شوي امارس شيء اخر غير اللي يتناسب مع الشخصية، غير ممكن. ابي اعرف المرة هذا الانسب له او ما اكتشف هذه القضية اصلا فيتجه الى شيء اخر لا يتناسب معه. وعلى فكرة التمكين مهم. مكن نفسك في الشيء الذي يتناسب مع ايش؟ شخصيتك، مع نمط شخصيتك. مكن نفسك تكون في تخصص غير تخصصك المتناسب معك تتعب. وكان التقيت مع عشرات من الشباب في البرنامج اللي اشرت اليكم عنه، للاسف الشديد ليسوا في تخصصهم المناسب، اما تعثر دراسيا وانسحب او كمل بدافع ما يسمى بدافع التحدي ولا ليست ميول بالنسبه اليه. وتجد بعض هؤلاء الان في وظائف غير وظائفهم. اقصد الان في وظائف لا تتناسب مع تخصصاتهم. وعرض الشاب بهذه الصوره واخذ 5 سنوات في الدراسه وربما حتى تفوق في دراسته، لكن التخصص الذي اختاره ليس التخصص الذي يناسب شخصيته. فماذا حصل له؟ لما جاءت الوظيفة وهو شخصية عملية يتعامل مع الآلات، لا يصلح أن يتعامل مع التخطيط والتحليل، ويوظف وظيفة متعلقة بالتخطيط أو العكس. بعض الطلاب جامعة عندنا في الشرقية خريجين هندسة كيميائية مثلا، أذكر الآن واحد من الإخوان عنده المستوى المتعلق بالتحليل عالي، والمستوى المتعلق بالواقع اللي يسمونه كما سيأتي مع النمط الواقعي، التعامل مع الآلات والبنية الجسمية ضعيف. يوظف مباشرة وهو متفوق في أرامكو. قل له أنت تتعامل مع المكائن والآلات ولا تتعامل مع التخطيط يعني تتعامل مع الاوبريشنز ولا تتعامل مع البروسيس؟ تتعامل مع قضية التشغيل والآلات ولا تتعامل مع التخطيط؟ قال لا مع التشغيل. أنت غير مرتاح أبدا. قال صحيح والله لأربعة أشهر أبغى أفكر من الموضوع هذا، ومعروض علي الإعادة في الجامعة أقبلها قلت أقبلها. شفته بعد 2 ونص سألته قال بشر تحولت من قسمي في أرامكو المتعلق بالجانب التشغيلي والتعامل مع الآلات إلى قسم متعلق بالهندسة الكيميائية التخطيطية. فهو الآن كيف ما قال ممتاز. 2 أذكرهم حتى في جامعة البترول خريجين أظنهم حاسب آلة وكذا ومتميزين في الدراسة، ولكن كلاهما لا يصلحان هذا التخصص، لأن المنوبة لما تخرجوا وحققوا مرتبة شرف إلى آخر وجاءوا للوظيفة أصبح عندهم ماذا؟ أصبح عندهم انسجام مع الوظيفة. كلاهما الآن في وظيفة لا تتناسب مع التخصص الذي أمضى في 5 سنوات وأتوا بمعدلات مرتفعة، ما بالكم بالذي أصلا معدلات مشيئة منخفضة بهذا السبب. واضح؟ واضح؟ نعم. متحت موافق. ايوه مشي. لا مشي. طيب نتعرف على انفسنا وعلى ما يتعلق بنا الى اخره. مشي يا شيخ. ونحن لسنا شيئا واحدا، نحن نختلف في مدوننا في فوائد تربويه نفسيه اجتماعيه. الانسان يتعرف على نفسه عندما يستبصر بذاته وتخرج قوتك الذاتيه حينما تعرف بان هذا الشيء هو اللي يناسبك ليس هذا الشيء. ايضا اللي بعده بسرعه مشي شيخ مشي. لحظه قضيه التنميه الفرديه ايضا اللي يتعامل معك معلم اب صديق حينما يتعرف عليك انت كشخص
سيتعامل معك المفترض بطريقة سليمة. وهذا الموضوع متعلق بتعرف على شخصيتك، يعني يساعد الآخرين كيف يتعاملون معك. وكذلك بالنسبة للتربية الجماعية، حينما يكون مجموعة بين أيدينا، هذه المجموعة مثلا فصل دراسي أو الموظفين، هل هم شيء واحد ولا مختلفين؟ مختلفين. مو صحيح نشبع لبعض ما يحتاجونه والبقية لا يشبعهم. أعطيكم مثال، بعض الأندية الصيفية كان يعني في بعض المواعظ ونذكر هذا عشنا هذا الجو أيضا، كان يقول مثلا بعض الإخوان مثلا في اللجنة الثقافية مثلا يقول نسوي البحوث ولا يشارك البحوث إلا قليل، نسوي مسابقات مشاكل. الفئة التي قد تتناسب مع مثل هذا النمط ومسابقات فئة معينة قد تكون كثيرة قد تكون قليلة، لكن ليس كل الموجودين يتناسب معهم هذا الأمر. واضح؟ فلا بد أن أنوع برامجي في مثل هذا المخيم وهذا الملتقى وفي الأسرة وفي المدرسة وفي الأنشطة حتى تربى حاجات من؟ أي المتلقين الجميع. فهذا يختلف عن هذا وهذا يختلف عن هذا. ولا أكتبكم سرا، لدي 2 من الأبناء وفق الله الجميع لكل خير، واكتشفت من خلال هذا البرنامج وبينهما 2 سنين أن الأول منهما نمطه رقم 1 هو النمط الأخير للثاني، والثاني نمطه الأول هو النمط الأخير الثاني نمطه الأول هو النمط الأخير الأول. فهم صاروا مدرس أمامي شقيقان أخوان يعيشان في بيئة واحدة وشخصياتهم مختلفة. أقسم لكم بالله يا أحبابي أنني لما يعني وصلت لهذه النتيجة أدركت أشياء في حياتي معهم سابقة، وكيف كان بعض الطموحات اللي أتمناها في بعض أبنائي في الأول أو في الثاني أن لم تكن واقعية وبعضها كانت واقعية. ففهم الواقع ومعرفة الشخصية قضية مهمة جدا. جزاكم الله خير، كلفنا عليكم يا أخي. طيب جزاكم الله، شكرا لك يا أخي والأخ الكريم، جزاك الله خير. اختيار التخصص، اختيار المهنة، أيضا الدور الوظيفي المجتمعي. أنت ممكن تكون الآن الإخوان اللي يشتغلون في هذا المنطقة جزاهم الله خير كلهم يصلحون يكونوا سكرتارية، كلهم يصلحون يكونون قادة، كلهم يصلحون يكونون مثلا في المالية والمحاسبة، كلهم يصلحون يكونوا في العلاقات العامة. ممكن هذا؟ أبد. فلان أنسب شيء لعلاقات عامة، فلان أنسب شيء له في الأمن والسلامة، وفلان أنسب شيء له في السكرتارية، وفلان محاسبة. كل هذا مبني على التعرف على ماذا؟ على أنماط الشخصية. الإجابة في التواصل الاجتماعي ذكرنا هذا الكلام. كل ميسر لما خلق له يا إخوان، هذه قضية مهمة جدا. يعني إذا أنت متفوق في جانب متميز كما تميز أبو بكر عن غيره، فهذا الآخر متميز عن البقية في جوانب أخرى كما تميز عمر حتى على أبي بكر فيما ميزه النبي صلى الله عليه وسلم. فكل ميسر لما خلق له. أوجه العبادات أن تقدر تخدم دينك وتكون في عبادة إذا استطعت أن تسلك مسلك من يناسب شخصيتك حتى في عمل الدنيا، فكيف بعمل الآخر؟ إخلاص النية والإتقان والمتابعة. إنما العلم بالتعلم وإنما الحلم بالتحلم. تستطيع أن تكتسب شيئا من الميول وأنماط الشخصية بالتعلم. واحد يقول أنا هذا نمطي ولا يمكن تتغير، لا، الأنماط ممكن تتغير، لكن لا شك ليس الذي عنده هذا النمط تربى عليه وفيه جانب فطري وجانب مكتسب قوي مثل فلان الآخر. لكن لا تقف عند ما أنت عليه. عندك ضعف في قضية معينة، ضرب مثال، أنت في الشخصية التقليدية تسمى مرتبطة بالضبط ضعيف، شخص فوري، أروح أشوف سيارتك أوراق منبعثرة، أدخل غرفتك الأمور ما هي وسعة إلى آخر. من شخص غير مرتب، طبيعة هذا الشخص من غير مرتب. طيب قول خلاص أنا شخص غير مرتب، سويت بأنواع الشخصية وطلعت أنا شخص غير تقليدي، ما غير تقليدي. تقدر كذا؟ طيب على الأقل ماذا؟ تدرب وحقق 20% 30%. لا يشترط أن تكون مثل فلان اللي نمطه التقليدي متميزا. واضح؟
هذا الذي يصلح حق السكرتارية التنفيذية وحق المتابعة وحق المالية وحق المحاسبة وحق التدقيق وحق كذا إلى آخره. هذا الله يوفقه لهذا، مش تكون مثله، لكن لا تبقى على حالتك. المهم بالتحفيز حفز نفسك، وكذلك القدرة كان ويش داور نفسك. طيب سنبدأ الآن. قلت لكم ترى هذا جانب تثقيفي، جانب تثقيفي ليس هو البرنامج الذي يعني يقدم بطريقته الأخرى التي أشرت إليها. فأول شخصية عندنا هي يسمى الشخصية ماذا؟ الواقعية المرتبطة بالقوة الحركية. هذه الذي سأطرحه أنا هو بناء على نظرية عالمية اسمها نظرية تورنت في أنماط الشخصية والميول المهنية، والحقيقة مهمة ومهمة ومهمة جدا جدا جدا. وفي يعني الحقيقة تتبع لبعضها النماذج المتعلقة بهذا الموضوع اللي تخرج في مناسبة بإذن الله أخرى. تجد هؤلاء يتمتعون عقلية عملية، يحب الشيء العملي، يتناسب يعني يحب الأشياء الميكانيكية والمهارات المرتبطة بالجوانب اليدوية الحركية. تنقص المهارات الاجتماعية. تجد أنت الحين كل ما سأعود أن تطبق على نفسك. شوف القضية مع ملاحظة، خلف معي، احنا سنتكلم عن 6 أنماط. لا يشترط لما نجي نقول انه تنقص المهارات الاجتماعية، قد نحصل واحد في النمط الواقع ايش فيه؟ عنده مهارات اجتماعية عالية. ليش؟ لأن النظر ليس فقط لأن قد يكون عندك ميل واقعي وعندك ميل ايش؟ اجتماعي قوي، واضح؟ فالقضية مو معناها انك 100% او 700، لا، في نسبة وتناسب. واضح الفكرة؟ هي مرتبطة، وهذه أهمية البرنامج الآخر في الضبط المتعلق بهذا من خلال الاختبار ومن خلال المقابلة الشخصية. يفضلون العمل في المهن الزراعية والحرف اليدوية غالبا، يتجنبون المهن القيادية، ما يحبون المهن القيادية، وإذا صار في مهنة النفس حاطين تحت الأنظار يتهرب منها. يميلون إلى فك وربط الأجهزة، وغالبا يتعامل مع فك وربط الأجهزة الإلكترونية أو ما شابه ذلك. غالبا يفضل الأنشطة التي فيها قوة بدنية وتناسق حركي جريء، عنده جرأة، ما هو عدواني، ويميل الأشياء المحسوسة العينية. تجد أن الجانب الخيالي والتفكيري عنده ليس بالمستوى، إنما يحب يكون يشوف الشيء، يعني تتكلم عن قضية يبغى يشوفها قدامه، يحب يشوف الشيء ملموس أمامه. هذا النمط عملي ويفتقد إلى التفكير المجرد. هذه مواصفات الشخصية ماذا؟ الواقعية. واضح؟ في أحد موجود ينطبق عليه كثير من هذا؟ مش 100% ينطبق عليه كثير. أنت ممكن تجي يا شيخ، تعال عجل الله فيك. أي سنة أنت؟ وليش؟ ثانوي، حياك الله. طيب تفضل هنا الله فيك. أساس الأخ الكاميرا الاسم الكريم عبد الباري ناصر. طيب وين ناوي؟ وين ناوي تتخصص إن شاء الله؟ في الهندسة. هندسة إيش؟ الهندسة الميكانيكية. سلموا لي عليه يا جماعة، سلموا لي عليه، ما شاء الله. طيب أنت فك وتربط الأجهزة وكل شيء، كم تقريبا انطبق عليك من النقاط هذه؟ 80%. 80%. وتوكل على الله وشد حيلك، موفق إن شاء الله. مسارك جواز؟ أوف، تفضل يا شيخ. والله ما أقدر أقول شيء، أنا توي أنتبه لها. هذه مو جواز يا شيخ، هذا زواج. هذا سوي شيء، تفضل حبيبي، تستاهل. والله من الأخوان ترى، ما مني. هذه بقى تحتاجها ولا؟ طيب جزاك الله بركة إن شاء الله. الآن شو أنا ما أقول إنه خلاص من هندسة ميكانيكية واتجه وانتهى الموضوع خلاص ولا عندك خيار آخر، لا. انتبه يا أخوي محمد، قال عبد الباري، ليس من هذا خيارك، خيارك سليم سليم مع انتباه. سيأتي معنا بعد قد ذكرني وش الانتباه، لأن الهندسة الميكانيكية الهندسة الميكانيكية لها اتجاهين، اتجاه متعلق بالجانب الواقعي واتجاه متعلق بالجانب التحليل البحثي كما سيأتي معنا. واضح؟ فذكرني إن انطبقت عليك الثانية يصير انت تسلك في الثنتين، ما هي مشكلة عندك. إذا انطبقت عليك فقط هذه وما انطبقت عليك الثانية، انتبه، تدخل في مجال التحليل في الوظيفة والتخطيط، وخلك في مجال التعامل مع الآلات.
واضح؟ سنأتي إلى مسألة يا عبد الباري بعد. ماشي؟ في أحد عنده شيء هذا؟ ها؟ ما في ولا أحد؟ يعني النصيب قليل. طيب مين عنده ضعيف؟ أنت عندك شيء يا شيخ؟ 40. لا مو مش مهم 40 أكثر من 40. بس مين عنده ضعيف ملح على قولتهم ضعيف جدا. ها؟ خرج ضعيف جدا. الراحة في الثانوي وقت الثانوي. أيوه. ضعيف جدا. اسمه كريم. ضعيف. ما مسكت طبقات جزاء. ما عندك هذا الجانب. ها؟ بسألك بعدين الله يخليك بعد ما نخلص الست وين من الست الله يخليك انت ها؟ احنا هذا ما بيردك وين ما تتخصص اصلا؟ عسكرية وش هو العسكرية؟ ها؟ ايش بتسوي؟ العسكرية يا شيخ فيها قوة بدنية. ها؟ اتركوا لي يا شباب في كلامي هذا ونقاشاتي معكم، اتركوا لي قضايا الوظيفة توفرها ونبرة الناس وقبول عسكري ولا قبول مهندس ميكانيكي وفلوسها كثيرة، اتركوا الشيء كله. خلوني الآن أتعامل مع معلوماتك أنت ورغبتك وميولك، اتركوا الشيء الثاني. ماشي؟ هذا الشخص وش يصلح له؟ يصلح له عديد من الوظائف ومن المهن. ماشي؟ مثل من الأخ الانواع المهن خاصه بالناس الميكانيكا والكهرباء والالكترونيات والمهن والهندسات التشغيليه والصيانه والحرف اليدويه والعسكريه. ضربت عليها يا شيخ خربت الشغله. والرياضات المختلفه زين والطب الجراحي وصيانه الحاسب وهندسه الطيران وما شابه ذلك، يعني اشياء متعلقه بايش قلنا احنا بايش القوه ايش؟ الحركيه. هل انت من هذا الاتجاه؟ لك مجالات عديدة. شفت عبد الباري؟ لك مجالات عديدة أخرى ليس فقط الهندسة الميكانيكية، لكن إذا كان الميكانيكية بالنسبة لك إذا كان الهندسة الميكانيكية بالنسبة لك تعني شيء باعتبارات أخرى ثانية ممتاز في الكهرباء. طيب مشينا؟ واضح؟ نتجه إلى النمط. طيب حنا معه ساعدني. طيب النوع الثاني القوة ايش؟ النوع ايش؟ البحثي. هنا يرتبط بالقوة ايش؟ خليكم معي. القوة الذهنية العقلية. شوف الآن الشخصية ماذا؟ وين اتجاهه؟ يا سلام عليك يا سلام رائع. اي صف انت؟ ها؟ أول متوسط في جائزة في شيء يأخذ على طول بس كذا ما خاف يزعلون حقين العسكرية حقين كذا ما أدري شو بحب ما أدري شو أعطي فلان ولا أعطي فلان يعني تزود. طيب أجل الأخ الكريم والأخ الكريم تفضلوا خذوا نصيبكم ما دام في خير عند جزاهم الله خير. لا تفضلوا تستاهلون. طيب هنا قوة ذهنية، يعني هنا الشغل ما شغل ايش؟ ما شغل حركي. تحصل ذاك صاحب الشغل حركي انت يدك كيف وضعها؟ توقف يا شيخ؟ ها؟ شو يقول لا ما توقف. زين شغل كله تحصله يده تحرق يده. هذا شو يحرقه؟ شو يحرق الذهن؟ تحصله وقاد دائما يفكر دائما يحلل دائما ينظر. شوف صفاته تحليلي حذر نقاد منطوي سلبي متحفظ غير مأمون. لاحظ ارجع اقول لك ليس شرطا ان تنطبق عليه كم ايش 100%، لكن مواصفات كلما كنت اكثر كلما كنت اقرب. وليس معنى هذا الكلام نحن نقر صاحب النوع البحثي او القوة الذهنية انه يصير سلبي في حياته ويصير منطوي في حياته، ليس هذا مقصود ابدا. لكن تجد الشخص اللي قوته اللي هو نوعه بحثي وعنده النوع الثانية في الغالب تجد شخصية ماذا؟ منعزلة منطوية الى اخره، لانه الدماغ هو اللي يشتغل بس ما يشتغل عنده شيء ثاني كما سياتي معنا. واضح؟ تحليلي حذر نقاد منطوي سلبي متحفظ غير مألوف. الناس ما يحبوا يجلسوا معه لأن الناس أصلا فيهم أصلا اللي أصل في الإنسان ماذا بطبعه إيش؟ مدني طبيعي. هذا ما يتأقلم إلا إذا كان عنده ميل اجتماعي كما قلنا أيضا أو ميل آخر. وفي ناس عندهم الميل البحثي وعندهم الميل الاجتماعي. بل مررت على طائفة من الشباب قليلة نادرة جدا
عندها الميول الستة كلها. أذكر الآن من خلال برنامج، هذا البرنامج نشرت إليه 4 سنوات عديدة، 3 أشخاص مروا علي 6 الأنماط كلها مرتفعة، ومروا علي أكثر منهم ب5 أنماط وأكثر منهم ب4 أنماط. واضح؟ فممكن يكون الإنسان يجمع بين إيش؟ أكثر من نمط ويتميز فيه، وقد يتميز فقط في نمط إيش؟ واحد. يفضل المهن العلمية والمهن النظرية. عنده القضية هنا ما يحب الشيء العملي، يحب الشيء العلمي، المعلومات، التحليل، التفكير، الجوانب المتعلقة بالنظرية في عمال الذهن. في نوع يا شيخ؟ في نوع؟ أيوة. يفضلون التفكير في المشكلات دون الدخول فيها. ليش؟ شغله ايه؟ بالتفكير هو بالذهن، ها؟ لكن ما يحب يدخل فيها، ما يبي احتكاك بالناس. لكن تحصل يقول شلون صارت المشكله هذه؟ ولا يقول عمل كذا يشتغل، مو جد، وش صارت؟ وسوت، وش فعلت؟ ماشي؟ لا يهتم بالاشياء الاجتماعيه غالبا، لديهم طموحات تعليم مرتفع، يحب يكمل ماجستير دكتوراه الى اخره. ماشي؟ يميل للتروي والتامل فيما يعرض الامور، لانه شخصيه يفكر قبل فهو ايش؟ يتامل قبل ان يقدم على اتخاذ قرار. يغلب عليه التفكير المجرد والتخيل والتصور، فهو شخصيه تخيليه، ليس عنده بس واحد زي واحد يسوي 2. ماشي؟ يحاول فهم العالم من حوله، ايش صاير؟ هذا ملتقى وش يتكون منه؟ وش الملتقى كذا؟ خلينا نروح نشوف ايش اللي صاير. واضح؟ منين صاير؟ فهو يعمل ايش؟ القوة ايش؟ الذهنية. يحاول يواجه مشكلات بماذا؟ بدقة ومنهجية وليس بعشوائية. وينقص مهارة ايش؟ القيادة، قيادة السيارة. صح؟ قيادة ايش؟ قيادة الآخرين. ماشي؟ من ينطبق عليه هذا؟ ما شاء الله ما شاء الله. في حد جامعي؟ في حد جامعي؟ أنت جامعي؟ مخلص؟ فضل قول يلا عشان ينطبق كلامنا صح عليه. يا الله خبرت علينا عسكرية غير عسكرية. أخذ الجوازة مشى. هفا نصر الضمبري حياك الله حبيبي. تفضل بسم الله. هنا خليك هنا. اسمك كريم؟ خالد يوسف. خريج ايش؟ كلية هندسة قسم حاسبات. علوم برمجيات. يا سلام الحمد لله. مبسوط بالله عليك. لا تجاملني، قول لي ولا لا مبسوط تخصصك ولا لا؟ اترك لي الوظيفة. لا نعم جدا. قال جدا. ليش؟ لأنه من التخصصات المناسبة لنا برمجيات ايش؟ الحاسب. شفتوا؟ أشكرك يا أخي. أنا لو عندي مليون حطيتك إياها، بس ما عندي ولا شيء حتى، بس عندي هذا الشيء. نتركها للبقية الشباب. كم ينطبق عليكم المواصفات يا شيخ خالد؟ نعم. تعال يا شيخ، الحين الكاميرا تشوفنا احنا ونحن نشوفها. هذا المكان صحيح يعني؟ والله أحس تقريبا أكثر من 90%. أكثر من 90%. طيب تقبل بس اخذ وقتي معك ولا في احراج؟ خذ لا ابدا. اخذ راحتي؟ عادي جدا. اخذ راحتي. لا شك انه ترى المواصفات حتى في اللي قبل حتى اللي يجي بعضها ايجابيه وبعضها وشها وش من السلبيات اللي موجوده ضمن المواصفات الشخصيه البحثيه هي فيك وانت تتخلص منها. يمكن في اول نقطه اللي هو شخص نقاد، يعني فالاحظ ان هذا الشيء ممكن يكون متوفر فيه او موجود فيه، اللي هي نقاد فيه يتعلم منك الاخوان. والله الى حد كبير يعني. في انطواء. نعم. اتحفظ على كثير من الامور اتحفظ عليها يعني. طيح. ماشي. وقلت اقول عن ذاته وارجع اقول لما اجي انا انصحه واسمح لي انا بحكم تخصصي في مجال علم النفس والتربيه، عرفت؟ فسويت معك عمليه ارشاديه الان. فانا اوجهك يا اخي الكريم لا تقبل بهذا الامر الواقعي. مواصفاتك انطبقت 90% فعلا على الشخصيه البحثيه وقضيه القوه الذهنيه، لكن انت نفسك اعتبرت ما ذكرته قبل قليل من هذه النقاط انها سلبيه. نعم. شد حالك في دخول دورات، في محاوله القراءه، في الزام النفس في هذا الجانب، مش تكون مثل الشخصيه الاخرى المتميزه في هذه الجوانب. اقصد متعلق انه مثلا شخصيه اجتماعيه قويه، لكن مهم جدا انك انت على اقل تقدير
يعني تنمي ما أمكنك. وهذا يرتبط بالكلام اللي قلناه، هو قول النبي صلى الله عليه وسلم إنما العلم بالتحلم وإنما الحلم بالتحلم. شكرا لك حبيبي. يجي عندك؟ كمان برضو فيها يعني من ضمن برضو الاهتمامات الاجتماعية أحس بضعف شديد يعني المشاغلات الاجتماعية وغيرها. إيش جابك هنا طيب؟ والله جابك العنوان؟ وجدت يعني أشياء. أنت جاي الملتقى قبل؟ جيت السنة اللي راحت اللي هي أيوة. السادسة، ووجدت فيها أشياء كثيرة يعني استفدت منها يعني بتغطي العيوب اللي أنا أجدها. رائع جزاك الله خير. اسمح لي ستأخذ الجائزة رغم أنفك. هو قال خليها غيري، أنا سأقول لك يا أخي خذها وبيضربك. من أين يا شيخ؟ من اليمن؟ من اليمن. الله يحفظ اليمن يا أخي. تفضل حبيبنا، تفضل. معلش أنا سألزمك بآخرها وهتصرف فيها بعدين. جزاك الله خير حبيبي، جزاك الله خير، بارك الله فيك. طيب فنرجع. إذا هذا الشخص تجدون هذا الشخص عفوا ولد الثانوي، معلش أنا أساس من ينطبق على البحث اللي في الثانوي أنتم إيش اللي في بالك؟ طب وطن وينها؟ موجودة ولا لا؟ السطر الأخير زين. ها؟ لا تغش ها؟ دكتور هندسي. ها؟ دكتور جامعي هندسي. يا سلام، دكتور جامعي هندسي. ممكن أسألكم أسئلة أي سنة؟ ها؟ ثاني ثانوي. ممكن أسألك كم قدراتك؟ أعلى قدرات كم؟ 79. التحصيلي سويت اختبار تدريب عليه؟ سويت تدريب عليه؟ ايش التحصيل؟ ايه ما سويت. مقررات، نظام مقررات ثانوية. ها؟ نظام مقررات. انتبه التحصيلي هو المحك. لاحظت انه معظم اكثر طلاب الثانوية المقررات هم اخفض مستوى في التحصيلي، مع انه معدلات مرتفعة في جوانب اخرى. فانتبه. كم ينطبق عليك من المواصفات؟ كم ينطبق يا شيخ؟ 80. كم معدلك؟ 98 ما شاء الله. كم معدلك؟ 99 ما شاء الله. كم قدراتك؟ ما سوى شيء؟ عجيب. سنة ثانية ثانوية ما جربت؟ نطلع السنة الثالثة. ها؟ أنت طالع ثاني. طالع ثاني. ممتاز. طيب جيد. تفضل خذوا الجائزتين والبركيتين. زين ماشي. عموما بس خلينا نقول جائزتين ثم بوجههم توجيه بسيط. لكن لاحظوا الآن شفتوا التخصصات المناسبة لمثل هؤلاء الناس وكذلك مرتبطة بالمهن. يعني إذا قلنا التخصص هذا مناسب، شو اللي وراه؟ الوظيفة. المشكلة لما كنت تخصص واطلع فيه ايش؟ ثاني. هذا أحد أمرين: إما تخصص ما موجود فرحت إلى وظيفة مناسبة وهذا ما في إشكال، ولو خسرنا من الزمن ما خسرنا، والخطير تكون في تخصص مناسب وتختار وظيفة ايش؟ غير مناسبة من أجل شو؟ الجريمبش. إياك يكون موظف الفلوس هو العامل الهاجس في القضية رقم 1. وصلتنا معينة جديدة من الهدايا، جزاهم الله خير كثر الله خيرهم. طيب البحث العلمي تحصل هذا حطوا في إدارات قسم البحث العلمي. هذا مخه كده جالس مخ خلوا هذا يحب الاشياء المتعلقه بالبحث والكتابه والتاليف والنظر والفكر الى اخره. والتخطيط في اي مجال. هذا يخطط برامج الملتقى، يخطط برنامج رحله، يخطط برنامج حفله، يخطط بس يضع له خطه. هو يضع خطه واضح يساعد في وضع خطه. هذا مناسب جدا. التخصص الشرعي، الشريعه بالذات المتعلقه بقضايا الاصول والفقه زين، والتخصصات العلميه والبرمجيات الحاسب والطب الموسوعي والهندسه التخطيطيه. لذلك انا انصح الاخ الكريم اللي في الهندسه ايضا يعني عفوا هؤلاء في الغالب مجال ان يكونوا الدراسات العليا مناسبه لهم. مثل ما قال الاخ الهندسه هنا موجوده تكون هندسه ان كنت في الجانب الواقع، يعني في الجانب الواقع لست 40% قلت
انتبه، تدخل في التشغيل، في الاوبريشن. انتبه، خليك في التحليل والتخطيط، هذا يتناسب معك. وهذا موجود في الهندسات الميكانيكيه والكهربائيه والكيميائيه، لها اتجاهين، ولو اتجاهات جامعاتنا كدراسه متعلقه بالجانب التحليلي ليس التشغيلي، فمثلك يتناسب معها ولا اشكال. وبالنسبه للاخ الكريم، اذا كان اللي قبل يتناسب معك ولا لا؟ الواقعي ما يتناسب، انتبه لا تدخل للطب المتعلق بالطب الذي فيه عناية ودقة الحركة. يعني الجراحة ما تصلح لك، طب الأسنان خليك بعيد عنها، طب العين خليك بعيد عنها. يصلح لك الطب الموسوعي اللي هو ايش مثل ايش؟ الباطنية، الصيدلة، التخصص الطب الفسيولوجي، عرفت؟ واضح؟ وفسيولوجي في الأعضاء، طب وظائف الأعضاء متعلقة بوظائف الأعضاء موجودة في تخصصات كلية الطب عندنا، واضح؟ وغيرها في تخصصات أخرى أيضا اللي متعلقة بالجانب الموسوعي، يعني تعتمد على الجانب العمق المعرفي والمعلوماتي. ما مثل الأول يعتمد على الجانب المتعلق بالحركة والممارسة اليدوية وما شابه ذلك، واضح؟ في ناس عنده الثنتين مربوط فيتركب معه. أنا مر على أطباء في السنة اللي يسمونها سنة الامتياز، بعضهم كذا وبعضهم كذا، بعضهم يتناسب مع هذا ويتناسب مع هذا، بعضهم إلى آخره، بعضهم عنده طموح، له طموح غير صحيح، إنما مجرد فقط يتمنى لأنه يستهويه أنه بده يصير جراح قلب، لكنه في النوع الواقعي ضعيف. هذا يحتاج ينتبه نفسه، لا يقتحم حتى يتأكد من مدى مناسبة ذلك له، هو غير مناسب إذا كان ضعيف عنده الجانب الواقعي. ننتقل للنمط رقم كم؟ الثالث، ماشي؟ الثالث وهو النمط الاجتماعي. هذا له قوة ايش؟ التواصلية. مع مين؟ مع المجتمع، مع الناس، مع أهله، والدينا، الزملاء، المجتمع، مع الناس عموما. هذا الذي ضمنه ماذا؟ يتصف بالتعاون والألفة والكرم والمسؤولية واللباقة، عنده قدرة على تكوين علاقات قوية مع الآخرين. بالطبع واحد تحصل انه معلش اخي الكريم، معلش اخي خالد، انت عندك هذه القدرة؟ لا، عندك قدرة تكوين علاقات قوية مع اي واحد وتحس انه معنا في تحتاج وقت طويل. هذا الشخص لا يحتاج وقت طويل، هذا الشخص قطع على واحد ما يعرفه، هذا سهل مرحبا حياك الله يا عليك شغال. هذا غالبا تجد ان الميول الاجتماعي عنده ماذا؟ قوي، يستخدم المهارات الاجتماعية لحل المشكلات التقابلية. ذي في هذا السالف هذا يقدر كل حل المشكلات من خلال كسر القلوب، لأنه عنده ما يتعلق بهذا الجانب. يتصل بمهارات اجتماعية عالية في التواصل مع الآخرين، مهاراته اللفظية، مهاراته الكتاب إلى آخره، يعني مهارات التواصل مع الآخرين مهارات جيدة، القائية ما شابه ذلك. عنده مساعدة الآخرين، عنده استعداد، عنده استعداد لغوي عالي، أقصد يتحدث مع الناس بطلاقة وليس هناك عنده تردد في الكلام، فهو لديه من يعني اللغة التي تعينه على التواصل مع الآخرين. عنده قصور في التعامل مع الآلات، لأنه غالبا التعامل مع مين؟ مع البشر. هذا أيضا كما قلنا لا يلزم أن ينطبق 100%، لأنك تجد هذا الشخص اجتماعي وتجده أيضا قويا في الميل الواقعي، يتعامل مع الآلات إيش؟ بقوة لا أشكال. مثل ذلك يتعامل. ما ينطبق فيه من عندكم هذا الأمر؟ وعلى التحال. طيب معد الله قليل، الله يعين. إن شاء الله أول مرة فهمك يا أخي الكريم. هو أخي الكريم تفضل حبيبنا هنا. المعلم الله يحفظك. وش لابن عسكري؟ السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. في الملتقى هنا؟ مدني دار. حياك الله. اسمك كريم؟ عبد الرحمن ظاهر الأحمدي. حياك الله عبد الرحمن. وين وظيفتك؟ في وزارة الإسكان. يشتغلون الحين يبغون أراضي. وزارة الإسكان. وش أصلا تخصصك في الدراسة؟ والله أنا إدارة أعمال، لكن ما هي بهوايتي صراحة، لكن لم ترتاح إدارة الأعمال؟ ما أنا مرتاح واجد. إذا جينا نمط معين سأسألك، الله يخليك واجبني، لكن أنت قلت من الآن، لأنه ما شرط لك يعني قبل ما عندك الميل على حاجة أعمال ممتاز، لكن من الآن أثبتت أنها مربوطة. ما هي وظيفتك مرتبطة، هذا نمط من النمط اللي في تخصص وفي وظيفة
ولا ضروري انت جالس تشتغل الان التحفيز ايش؟ المال ينمو بالتحفيز، بس تحفز نفسك انت غصبا عنك. تحاول اجتهد، لكن عملي لا، حطوني في عمل يمكن انه مناسب للشخصيه. ايوه ما هو؟ انا في قسم الاراضي، واروح استلم اراضي من البلديات واعمل واشتغل. أيوة. واتعامل مع الناس واطلع على الاراضي يعني يعني قصدك في جوانب اجتماعيه واخذ وعطاء. نعم. احس زعلان منك يا السواليف؟ ما اتوقع ان شاء الله، بالعكس زي ما قلنا. شفتوا ثقته الان ما شاء الله تبارك الله في كلامه في التواصل مع الناس، وثقته في كلامه في اداره الاعمال هي شيء واحد ولا مختلف؟ مختلف. الاختلاف ماذا؟ الاختلاف الشخصيه يا جماعه. هو شخصيته تواصليه بغض النظر. كم تقريبا انطبق عليك من الصفات حبيبي؟ والله يمكن زي ما كم تقريبا؟ 90%. خلاص راحته في التواصل مع البشر، هذه قوته. هو قوته ماذا؟ قوه ايش؟ تواصليه. راح بإدارة الأعمال ما شغله إلا إذا كان النمط اللي بيجي بعد شوي بيناسبه، نعم، لكن هو من الآن أثبت بأنه ما له شغله. ولذلك مهم خليك معي وأشار إلى الأخمن عبد الرحمن، وهو إذا ابتليت بما ابتلي به الأخ عبد الرحمن فكنت بتخصص غير مناسب أو ما تحمس له وتوظفت، حاول أن تتكيف في وظيفتك، أن تبحث في وظيفتك عن شيء أنسب إلى شخصيتك. أنا أعطيك مثال، واحد عسكري من الشباب، تفضل هديتك يا شيخ. مسموح فيها وعطنا غيره. لا يا شيخ، جزاك الله خير. أنا ممكن تفهم منك بعدين تعطيني يا شيخ، جزاك الله خير، شكرا لك. جمعوا الهدايا كلها بخليكم، ترى جايكم من الشرقية، عندنا ناس ورانا أيتام، إخوان، حبايب، مساكين. طيب وين احنا؟ بعدين ابغاكم بعدين تكتشفوا شخصيتي يا جماعه بعد الست الامور ده. واضحه؟ طب فيك جماعه يا شيخ، لحظه على بس. طيب اعطيك فرصه يا شيخ، اعطيك فرصه. بقول لك تعال اجبني قبل ان تجاوب. بتجاوب ده مره صراحه يعطيني بعد وش الشخصيه. طيب وين وصلنا؟ ايوه ايش قلت انا اول شوي؟ ايوه كنت مره اطبق البرنامج هذا، قلت لكم في برنامج له حيثياته، وانا امر على اختبار التحرير للمقياس اللي يسوون حق مقياس الميول المهنيه، وامر على واحد في خانه من الخانات يعني بحكم معرفه المقياس وكيف طريقته، فقلت له انت اخي وين عملك؟ كان مشرف في احد الانديه الصيفيه وكان مطبق البرنامج على احد الانديه الصيفيه. قال لي عسكري. انا كنت متوقع اصلا اغلب المشرفين الموجودين كلهم اساتذه غالبا. سبحان الله عز وجل نريد اني اقع على هذا الاخ زين ويطلع عسكري، والواقع اللي امامي لا يتناسب مع العسكريه ابدا. يعني الواقع اللي قلنا قبل شوي رقم واحد تذكرونه لا يتناسب، يعني لا ينطبق معه ولا 5%. قلت الحين شلون بفكر هذا من اولها الحين برنامجنا فاشل. يا ستين يا رب. قلت له بالله عليك انا اسالك اجبني بصدق. وكان بيني وبينه قلت له انت داخل عسكري برغبتك ولا كذا؟ قال تبغى الحق والله كذا. قلت بس جزاك الله خير، تسمح لي انقل هذه المعلومه في لقاءاتي والان اتكلم مع زملائك بصراحه؟ قال خذ راحتك، وهو لا يتناسب مع ذلك. كيف نفسه بعد ذلك في الوظيفه الى ما يتناسب مع ميله من خلال الميل الاجتماعي وقوته مثل قوه الاخ الكريم التواصليه. هذا يقول خذ من قسم الارشاد الديني مثلا في الشؤون الدينيه عندهم، او الارشاد مدري وشو، او التواصل، او الى اخره. واضح؟ فكلف نفسك اذا كنت انت في غير الوضع المناسب لك بسبب او باخر. احنا ما ندخل عاد في الاسباب الان لانها قضيه مشكله. ايش يتناسب مع هؤلاء؟ يتناسب معهم التخصصات النفسيه والاجتماعيه، ويتناسب معه كمدرس ومعلم والدعوه والاشراف الاجتماعي والطب النفسي وطب الاسره والمجتمع. ومروا عدد من الشباب مروا علي اخي الكريم من طلاب السنه الامتياز ميلهم الواقعي ضعيف وميلهم البحثي وش فيه ضعيف، وميلهم الاجتماعي قوي، وهم في سنه امتياز. ما يصلح لهم على طول طب الاسره والمجتمع وطب النفسي اكثر من واحد. والحمد لله كلهم الان بفضل الله عز وجل ولله الحمد لله. في الطب النفسي اذكر الان واحد، وفي طب اسره ومجتمع اذكر الان 2 الى 3.
وماشيين في الاخر كاخصائيين والان يحضرون الزملاء بفضل الله عز وجل. والارشاد والتربيه ما شاء الله ذلك. واضح؟ الوقت ضيق، دورنا ننتهي من 6. يجي النوع التقليدي اللي اشرنا اليه قبل قليل، فنمشي لو شغل الشخص الضبطي هنا القوه الضبطيه تحصلش فيه ما حد يخالف، ما حد يخالف ابدا ابدا، حتى لو كان في فرصه المخالف لا ما يبيح، ما نضبط ما نضبط، وقف سياقك هنا وقف سياقك هنا وخلاص، ما في عنده تحصله ما عنده مجال للمخالفه البته. وهذا قد يكون ايجابي، لكنه بعض المرات يكون فيه حاجه من المرونه يكون سبب غير النظر. احنا ما نتكلم على نقف عند كل مواصفات سنتها، عنده انضباط، تحصل عنده انضباط في وقته، انضباط في مواعيده، ما بين اسود وابيض، مرتب مثابر ينجز المهمه حتى لو طولت، لانه لابد من ينجزها. مطيع ابدا، درجه الوجهات من المسؤول من الولد خلاص. سبحان الله مر علي بعض هؤلاء الشباب فهمنا من بعض الاشخاص كذا وكذا، قال ابدا انا يعطيني التوجيه انا انفذه. يجي واحد يقول لسه ما هذا انا مش فيني، طلب مني ماذا؟ ونفذ، تروح حاسب المسؤول. تحصل هذا الشخصيه شخصيه تقليديه يسمونها الشخصيه القوه الضبطيه عنده، يفضل المهن اللي تتميز بالتقبل الاجتماعي. ليش؟ ما يحب احد في المجتمع ان يخالفه، يحب المجتمع يكون يعني معاه صح، يستخدم طريقة ثابتة متكررة حل المشكلات. إذا حل مشكلة الآن وطريقة سليمة ورجعت المشكلة بعد 10 سنوات، بعد سنة، بعد 6 أشهر نفس المشكلة، ما راح يبتكر حلول أخرى، إيش يرجع؟ نفسها، يرجع إلى نفسها. زين؟ قد تكون إيجابية قد تكون سلبية، ما نتكلم عن المواصفات الآن. يهتم بجانب الإنجاز الاقتصادي، عنده قدرة على التحكم في ضبط النفس. هؤلاء سبحان الله يعني قليل من الانفعال، عنده قدرة في ضبط نفسه في الغضب إلى آخره. زي ما نقول لكم من الداخل يمتلئ لكنه يضبط نفسه. عنده قدرة كتابية وقدرة عددية، يكتب، ممكن يكتب يعني خطابات، يحرر شيء من هذا القبيل. وكذلك عنده تعامل مع الحسابات والأرقام، لديه اهتمام بالأرقام والأوراق والملفات وجمع البيانات. تنقصه النواحي الفنية، ما عنده ذوق، ما في ما يشتغل هيك يعني، يهم الديكور ويهم الجانب الجمالي، بالنسبة له لا تعنيه. يفضل أن يكون دمه ماذا؟ ثانويا، ما يحب يكون قائدا، هذا يحب يكون تابع، لأنه لا أحد ينقذه، ما أحد ينقذه. يكون الانتقاد على الشخص اللي فوق، ولكن يتحاشى القيادة، يتجنب الصراعات من المشاكل، وغالبا يقوم بأدوار الخضوع بصفة عامة. من ينطبق عليه؟ من ينطبق عليه؟ ما شاء الله فيه يعني أعداد مختلفة. أنت واحد عملي أولى ثانوي، وأنت أولى ثانوي، وأنت موظف. أنا ما موظف، معلش سأتي إليكم ولكن جوائزكم تعال يا موظف، لأن يهمني الوظيفة هنا بالدرجة الأولى. أنت شو انطبق عليك يا شيخ؟ شو انطبق عليك يا أخي؟ شو اسمك؟ شو انطبق عليك؟ إيه؟ ها؟ التدريس؟ لا، شو انطبق المواصفات هذه اللي قلناها قبل شوي؟ أنت خارج الضغط يا شيخ، أوت أوف كنترول، مفاهي على قولتهم. السلام عليكم. تعال يا شيخ، تعال. أهلا بك. حياك الله. اسمك كريم؟ أحمد بن عيبان. حياك الله. وين شغلك يا شيخ؟ يا الله يا الله، ادعو الله. محامي لجهة شركة. نعم. وش علاقة هذا الكلام بالمحامي؟ والله أغلب الأعمال الأشياء موجودة، هذا في بعض الأشياء زي الخضوع دي ما هي عندي. لا، أنا أسألك سؤال، أنت شخصية يعني منضبطة جدا ومرتب أوراقك جدا. لا عملت في السكرتارية في تنظيم الأشياء وترتيبها ومتابعتها والتنسيق والآخر هذه؟ عملنا لازم ينطبق عليه انك تضبط اوراقك، اوقاتك. هل مارست هذا؟ انت شو تخصصك اصلا يا شيخ؟ شريعة. نعم. شريعة. واخذت المحاماة. نعم. طيب ماشي، المحاماة او الشريعة. الان 17 سنة في هذا العمل. مبسوط؟ جدا. مبسوط جدا. طيب ابى اجل انا الكلام معك بعد قليل. زين، ولكن جالس تتفضل الان. كثر خيرك. جزاك الله خير. انا سأقول لماذا اجلت. ماشي، لكن انت الان لا تمارس وظيفه سكرتاريه وتنسيقيه والاخره. في عملنا لازم نحن ننظم على الاعمال اللي فانت مرتاح في هذا الجانب. يعني انت عملك كمحامي لا تحتاج لسكرتير، انت قائم باعمال السكرتاريه. نعم. واضح يا شباب؟
واضح؟ يعني هو محامي ما في سكرتير، لكنه في قضايا الأعمال السكرتارية هو إيش؟ يقوم بها، لأنه ماذا؟ شخصية فيها ضبطية مرتبة أو متعلقة بالجانب التقليدي. أنا أجلته، ستفهموا بعد قليل لماذا أجلته. طيب ليش رفعت يدك يا حبيبي؟ أيوة اللي أول ثانوي أيضا. أيوة عشان فضل القيام بالادوار الثانويه. لا أتكلم كلها كل النقاط هذه مين ينطبق عليه كثيرا؟ كل النقاط هذه كلها كثيرا إلا آخر واحدة. يعني أنت مرتب، غرفتك مرتبة، وش ناوي تتخصص؟ ان شاء الله طب. أيوة، يعني الطب أنت فاهم المواصفات اللي قبل شوي مضبوط عندك؟ اجتماعية ولا بحثية ولا واقعية؟ ها؟ في وسط لا بالطبق كنت معنا أنت؟ ما كنت معنا، عفوا ما كنت معنا. طيب لعلك تراجع المادة موجودة على الحال، هذه المادة موجودة في اليوتيوب بس ليس بالطريقة هذه الحوارية اليوم، سننزل هذه الطريقة لأنها طريقة حوارية، لكن موجود في اليوتيوب بطريقة أقل من هذا لكنه موجود فيها المواصفات، فممكن ترجع تشوف الشيء ناقص لك حسب ترى ما يتعلق بالطب بالنسبة إليك. لكن أنت لو أعطوك مهمة اسمها كلمة محمد، لو أعطوك مهمة تنسق في مواعيد وتضبط جدول أعمال وتنسق قضية متابعات وتتابع فلان وفلان في مهمة، تجد صعوبة ولا تجد متعة في هذا الجانب؟ شويه صعوبه. أجل كيف تنطبق عليك هذه؟ معلش راجع القضية. إيه آخر هناك؟ تفضل. طبقت علي تقريبا. لا ما انطبقت عليك. كم يعني؟ 70%. وش اللي ناقص فيه؟ لا تقول خطاط لسه، بالعكس خطاط ذوقي، قريب من الجانب الذوقي. قصدك الكتابة؟ لا الكتابة ليس المقصود بها جودة الخط والذوق، لا بالعكس المقصود فيها اللي هو أنه يكتب كتابة تعبيرا إنشاء. طيب عليك شكرا لكم، تفضلوا بس خذوا رؤيسكم ثلاثة. تفضلوا يا شباب، تفضلوا ثلاثة شباب، تفضلوا هنا على أساس بس الوقت اللي ما باقي معنا إلا 7 دقائق نبغى نخلص. أنت تفضل شيخ، تفضل. طيب هذول شو ناسبهم؟ يا شباب هؤلاء؟ شو ناسبهم؟ وين أخونا الموظف الأخ الكريم الموظف أخي؟ أيوة كيف المالية والمحاسبة؟ جيد. طيب هذول ناسبهم السكرتارية، مثلا في محل إدارة عندهم سكرتارية تنفيذية، وأقول لكم حاجة في الجواب الإداري، السكرتارية التنفيذية من التخصصات التي للأسف مغفول عنها، لكن لا يصلح إلا أصحاب هذا النمط اللي هو سكرتير مدير مكتب، سكرتير تنفيذي فعلا يجيد قضية المتابعة والتنسيقات وتحرير الخطابات والتعامل مع هذه القضايا المتعلقة، وكذلك تخصصات المحاسبة والإدارة المالية وما شابهها. مروا علي بعض الإخوان مختصين بالمحاسبة والإدارة المالية وعندهم الجانب الضبطي هذا الشيء ضعيف ما يناسبهم، لأن للأسف الشديد دخل كلية إدارة الأعمال واختار أي واحدة. إدارة الأعمال كما سيأتي معنا، هذا اللي سبب أنا رجلت الأخ الكريم، أنه عدة تخصصات، من التخصصات مرتبطة بالجانب الضبطي مثل المحاسبة والإدارة المالية، لكن في تخصصات أخرى ليست مرتبطة بالجانب الضبطي، مرتبطة بالجانب القيادي والتفاوضي والتأثيري، اللي مثل إدارة الأعمال وإدارة المشاريع وتنمية الموارد البشرية وتنمية الموارد المالية. وخليك معنا أخي الكريم بس أبغاك تعطيني كم تنطبق عليك المواصفات في النوع قبل الأخير، وهو النوع يسمونه النوع التجاري، أنا ندخل في نفس النظرية ونسميه احنا القوة التفاوضية والقيادية. تجدون هذا الشخص ايش فيه؟ مغامر، طموح، يحب الجدال يعني مش جدال السيء، لا الجدال الحسن يعني، عرفت كيف؟ واندفاعي، يثق في نفسه، اجتماعي، يهدف في تحقيق منزلة عالية، مهاراته يتميز مهارات الكلامية والإقناع، يفضل المهن المتصلة بالمشروعات والبيع والشراء، يفضل الوظائف الإشرافية وكي يحب يكون قائد، ما يحب يكون مقود، زين، يستخدم مهارات التجارة في حل المشكلات، التفاوض وما يتعلق بالمقاوضات والى اخره. واضحة الأوصاف؟ واضحة؟ بس الوقت. يميل إلى الربح، قضية الربح عنده مهمة جدا، والسيطرة اللي هو المقصود الصورة الإيجابية اللي هو يكون يعني قائدا على غيره. كذلك يميل إلى الاستعراض، أقصد هنا أو يقصد هنا إلى أن يكون
لمنتجه ماذا قيمة عند الآخرين، هذا المقصود، وتنقصه القدرة العلمية. كم يعني يتحقق من هالمواصفات عندك أخي الكريم بكل صدق؟ أكثر من 90. أكثر من 90. وهذا لا أخذ أنا. لماذا؟ لأن مجال المحاماة ليس لها علاقة بالجانب الضبطي، وقد يكون عنده جانب الضبطي جيد. كم كان بالنسبة للجانب الضبطي عندك تقريبا؟ أقل، لكنه ماشي ونفس السكرتارية ومرتاح. لكن دار المحاماة شوفوها المحاماة هنا، تجدون الشخص هنا فيه مهم جدا بالنسبة له هذه التخصصات، وذاك وقت سيقول لي أكثر من الضبطي، وذاك هو مبسوط جدا ومرتاح جدا، لأنه فيه عنده مثلا تجد انه مثلا مهام متناسبه له تخصصات بيع وتسويق، اداره مشاريع، علاقات عامه، تنميه موارد ماليه، بشريه، اداره اعمال، محاماه، اداره صناعيه، اداره مستشفيات، رئاسه مجلس اداره، رئاسه تنفيذيه، اشراف وما شابه ذلك. يعني مثلا هذا القسم ايش اسمه يا اخي الكريم؟ اخ عادل، شيخ عادل، شو اسمه المكان هذا؟ لا هذا اللي احنا فيه الخيمه دي، في مدير لها، انت المدير، فمفترض الاخ عادل الان يراجع مواصفات هذه النقطه عنده، عرفت كيف؟ لانه هو متساهل انه مدير يعني اداره وسطى، ما هي اداره ولي مثلا وما شابه ذلك، لكنه مهم جدا. يعني هو سيكون مرتاح مبسوط يشعر بسعاده ويبدا متعه اذا كانت بعض هذه المواصفات عنده، لكن اذا كان 50% تحصله يتعب واقل منها يتعب. ومروا على شباب مكلفين بادارات فعلا، لكن يقول والله نبغى نفك منها، لكن مكلف بادارات. شو السبب؟ لانه لا يتصل بهذه المواصفات، ليس شخصيته شخصيه ماذا؟ شخصيه ايش؟ قياديه وتفاوضيه. اخيرا اساس الوقت، وين صاحب الخط؟ ايها الخطاط. هذه الشخصيه الذوقيه، هذه الشخصيه الذوقيه اللي هو يسمونها النوع ايش؟ ماذا؟ الفني. هذا حق الذائقه. هذا تحصله ايش يشتغل عليه؟ يشتغل على حركه يده، على حركه يده، ها يشتغل على حركه ماذا؟ عقله، ها لا يشتغل على قوة التواصلية، لا على قوة الضبطية، لا على قوته القيادية، لا هذا يشتغل في ماذا؟ في قوة ماذا؟ الذوقية. صاحب ذوق، مشاعر ووجدان وحسيس. شوف مواصفاته، بسم الله عليه، شوف مواصفاته. يميل للتعقيد، يحب الشيء اللي هي معقدة وتنفتح كذا، ها، اندفاعي، عاطفي، غير منظم، يلجأ إلى الذاتية والخيالية مع المشكلات المختلفة، يفضل الفن والأدب، عنده وين الجوانب هذه، يكره العمل في الميكانيكا، يتميز هنا يلجأ للذاتية، يعني يحل مشكلاته بنفسه المقصود، يتميز بالحساسية مفرطة، حساس، تحس له مفرط، يغلب عليه التأمل الباطن اللي هو خيال، يميل للعزلة، عنده قوة في الجانب الاعتزال، العزلة يعني. وكذلك الرؤية الذاتية الأمور، يهمه في الأمور رؤية الذاتية أكثر من رؤية غيره، عنده قلق وتوتر مرتفع، يميل للإنتاج الأصيل، يحب يكون منتجه أصيل له قيمة وقدر عند الآخرين، تنقصه المهارات الاجتماعية الواقعية والعمليات الحسابية. من ينطبق عليه؟ بكل صدق من ينطبق عليه؟ ها؟ لا 50 ما يحتاج يا شيخ خالد، بس انت جزاك الله خير قيمت نفسك، ممتاز. كم ينطبق عليك؟ 300 ما ينطبق، ما احنا ما نقول 30 50 جماعه، احنا نبي التميز هنا. ها؟ تفضل، كم ينطبق عليك؟ 80 70 كم ينطبق عليك يا اخي؟ 60. ها؟ ممكن تجيب ابو 70 80. تفضل خليك اختم بك، تفضل خليك بسرعه، ارجو ان شاء الله ان تكون خاتمتها حسنه. سوي دعاء يا شباب، سوي دعاء، سوي دعاء. هذا اختبار حتى لي انا يعني، اختبار، وهذا هولند اللي يسوي نظريه. مع التحيه. حياك الله يا شيخ، والله شكلك دويك. شوفوا بس شلون اللباس، بس شلون بالله عليكم. هذا هو التسويق للترويق. اسمك ايه؟ احمد الوادي. احمد الوادي، حياك الله اخويا. سلم. معلش يا احمد، تخصصك عمرك كم؟ 26. 26. تحب الذات، تحب كل شيء، انت شخصيه كذا، شخصيه كذا، وديك ولا شيء، صح؟ يقول صح، ممتاز. خلص انتهينا. واضح يا جماعه؟ تخصصك؟ مختبرات طبية. مختبرات طبية. مختبرات طبية ايش فلسفتها؟ تعمل مع ايش؟
لازم اختبارات طبية. يعني قصدك التعامل مع أجهزة. أنت تفضل معنا في بداية اللقاء ولا لا؟ أيوه. الواقع كيف كان عندك الواقعي؟ الواقعي فيه مرتفع. فيه كم يصل؟ ممكن 50%. بس 50%؟ كيف مرتاح في تخصصك؟ أبدا نهائيا. غير مرتاح. يا جماعة شفتوا كيف؟ أبدا نهائيا. لأن الواقع المخاطرات الطبية تحتاج شخصية واقعية وهو لا يعني 50% لا يعني وصل لكنه أيضا ليس تميز ولا جزء من تفسير عدم الارتياح. طيب معلش هذا كم انطبق عليك 70 80%. وش الممارسات الذوقية اللي تمارسها؟ الله يخليك تفضل هنا بس. ديكور عمارة. شفتوا؟ ديكور. ليش ما رحت هندسة معمارية الله يرحم أبوك؟ كان المفروض من يروح من أول. ليش ما رحت طيب؟ نعرف تخصصات كان بس طب شو ممكن يقول ما كنا نعرف التخصصات اسمع طب رحنا انا جالس اترجم كلمه هنسموكم احنا اساسا اسمع بيتكلم انت احسن شيء لا تكلم انت احسن. ما كان عندنا يعني خلينا نسمعون فكلام هذا انا كان خلينا بس تخصصات طبيه مزارعين غروس ما في الجمعه لين دخلناهم البيئه واثر المفروض نكون فيه الان البيئه واثرها يا حبايب ما اسمع الا الطب قالوا لنا مختبرات طبيه اسهل شيء يمكن مختبرات طبيه ادخل في الطب خليني مختبرات طبيه ما في الا الطب. طيب يقول هندسه مرات على الهندسه المعماريه بالله عليكم شوفوا موجود الهندسه المعماريه ولا لا؟ موجود ولا لا؟ موجود؟ هي النية مستقبلية ان شاء الله. هي موجود النية مستقبلية؟ باذن الله. عندك قدرة؟ باذن الله. وفقك الله. وهذا هذا الشخص يناسب الادب والشعر والاعلام والخطابه والمونتاج والصوتيات والرسم والديكور اللي فيها زين والهندسه والبيئه البيئيه والهندسه المدنيه والهندسه المعماريه والتصاميم والرمزيات الحاسب الذوقيه المتعلقه بالفوتوشوب والسوالف هذه وما شابه ذلك الى اخره. انت كمان عطني هواياتك في الحاسب. تصاميم. عطني اياه قول له قدام يا شيخ انا حصلت هذا الرزق من رب العالمين الحين. ايوه هات. جرافيكس بشكل عام. شوفه مبسوط؟ يعني بالله عليك وظيفتك في مختبرات طبيه ولا بالجرافيكس والسوالف هذه المتعه؟ هذه اللي الثانيه ولا هندسه معماريه. تسمعون يعطيكم الهدايا الاخيره هذه؟ شكرا لك حبيبي شكرا جزاك الله خير. عموما يعني هذا تقريبا ما يتعلق بموضوع التعرف على شخصيتك وارجو ان يكون انه الرساله وصلت ان الرساله قد وصلت فما كان من صواب من الله وما كان من خطأ فمني ومن الشيطان. تفضل حبيبنا تفضل يا اخي. يعني ممكن واحد يقدر يجمع بين مؤمنين وكذا ذكرنا هذا ممكن نقوس مروا علي وين كان ندرة مروا علي 6 أنماط كلها عندهم موجودة بس ندرة اللي يذكرهم 2 أو 3 بس عبر سنوات عديدة وعدتها لا يلزم لكن 2 كثير يحصل كثير 2 في التميز. أيوة يحصل 2 و3 و4 يحصل كل الناس بما خلق له لكن يعني مثل شوفوا في اشياء متعلقه بالجانب الفطري وفي اشياء متعلقه بالجانب الاقتصادي والبيئي وتاثير هذا الجانب على ميولك ولكن قلنا الميول ممكن انها تنمو بالتحفيز باذن الله يعني قدر ما تستطيع. المهم انك انت تعرف شخصيتك وتعرف شخصيه غيرك حتى تضع نفسك في مكان مناسب وايضا تضع غيرك في مكان مناسب خاصه اذا كان لك دور توجيهي وتاثيري في الطرف الاخر. هذا مهم جدا هذا مهم جدا ولذلك يعني تصور واحد جالس في تخصص وجالس في مكان يعني وجالس في مهنة اسمحوا لي اقول لكم وجالس مع زوجة متزوج وغير مرتاح لها ايش بيكون؟ وجالس مع اب واسرة بالنسبة له هو فندق هذا البيت ليس مأوى نفسيا وانما ماذا؟ للاكل والشرب والنوم لانه يبي لا يستطيع ان ياكل يشرب وينام برا لكنه من حيث التعامل الأبوي ليس موجود. ستجد المشكلة مرتبطة حتى بالشخصيات الأب لا يعرف كيف يتعامل مع شخصيات أبنائه وكذلك العكس لا نحمل الآباء فقط الأبناء لا يعرفون شخصية من؟ آبائهم ولو يعرف وين نمط والده يقدر يدخل خلال نمط والده. واضح الفكرة يا جماعة؟ في قضية حياتية الحقيقة تحتاج رجعوا إلى أنماط الشخصية في اليوتيوب لأخيكم محدثكم وموجود لي قناة فضل الله عز وجل يعني فتحت قبل 5 أشهر أو 10 بالاسم نفسه يعني باسم محدثكم موجود فيها أيضا هذا الموضوع وغيرها من الموضوعات الأخرى يعني قصيرة وبعضها محاضرات وبعضها لقاءات ودورات وإن شاء الله تعالى يتمم الله عز وجل وهذه لعلها إن شاء الله تعالى يعني أن ننزلها في أيضا القناة بإذن الله عز وجل. هناك هاتف تواصلي لمن أحب على أي حال هاتف استشاري هو
مفتوح فيه واتساب على طول وأرده، يعني أرد أنا، لكن متى أرد يعني مو شرط أن يكون معك الخط على طول. بعض الإخوان يقول لك السلام عليكم، وعليكم السلام، أنت معي أنا معك، وبرد ما فالرقم يكون واتساب مفتوح، اكتب ما عندك وأنا أنظر الواقع وأرد عليه إن شاء الله تعالى. ها؟ لا أرد بس وين أيوة الله يجزاك خير. لا جميل جاوبنا. الجانب الآخر يفتح الهاتف الاستشاري، يفتح الهاتف الاستشاري هذا يفتح للاتصالات المباشرة عصر كل ثلاثاء، واتساب مفتوح في كل وقت، فقط استقبل عصر كل ثلاثاء طيلة السنة، مفتوح الهاتف المباشر والواتساب طيلة السنة اللي هو 053 70 30 401 053 70 30 401. أسألك الله يجزاك خير ويبارك فيك، وبقي عندنا هدية إلا أعطيتني ما تراه في محدثك. أيوة ما رأيت إلا كل خير. لا شرف الخير، لا أتكلم في تصور في مو رقم واحد بس عندك، عطني واحدة بس لا تتكرر، عطني واحدة تراها أنت من خلال تقييمك. أنا يهمني، أنا عارف نفسي إن شاء الله تعالى، عرفت، لكن أبغى تطبيق لأمر تلحظ حتى نهم، حتى نعرف أهمية الملاحظة وكيف ممكن أن تكون الملاحظة مهمة ولو في ساعة وساعة وربع ممكن يصل فيها النتيجة. جزاك الله خير. وإياك يا أخي عطني بس إيش، هات لا أخاف إنك تفصل بس. أول شيء أدعي لك. الله يهديك، هذا بيني وبينك. لا بدعي لك، الناس يأمنون. أسأل الله أن يجعلك المتقين إماما. الله يحفظنا وإياك. خدمة الدين سواقة وللقاء الله مشتاق. جزاك الله آمين. تبارع يا شيخ. لا اترك لي العباد البارع والمتبرع والمتساهل والمتعصب والمتفهق والى اخره. عطني الميل ماذا؟ واحدة بس. طيب النوع الاجتماعي. بس جزاك الله خير، ماشي. هو احنا نعرف هذه خير مواصفات، ما بقصد أنا ماذا أقصد؟ قوة التواصل. قصدي في هذا أنه من خلال ملاحظته وتطبيق المواصفات على اللي أمامه. وكم استغرقت معي يا شيخ؟ أنت اكتشفتها متى؟ من أول ما سلمت عليك. ماشي، هو الوقت اللي ما سلم علي. إذا هنا الملاحظة ممكن أنك تسعفك حتى من أول شيء إذا وضعت هذه المواصفات في إيش؟ في ذهنك. فكيف لو دققنا أكثر وعايشنا أكثر، المفترض أن نكون إيش؟ نستطيع نتعرف على إيش؟ على الشخصيات أكثر، صح ولا لا؟ أن هذا هدفي لسؤال الأخ الكريم. هذا هدف سؤال الأخ الكريم. عارف أن لما وصلت للميل الاجتماعي قال أنا أعتقد جيدين على أي حال، وخاصة التخصص أصلا مرتبط بهذا الجانب، يعني التخصص مرتبط بهذا الجانب، ولو العلم ترى تغيرت في تخصص من تخصص إلى تخصص، وفعلا وجدت نفسي في بعد توفيق الله عز وجل في التخصص الذي يناسب الشخصية. وكان هناك تخصصات أخرى يعني لو أذكرها يمكن تضحكون زين، لكنها على أي حال ما كانت يعني بالنسبة إلي تعني مثل ما يعني تخصص مرتبط بالجانب النفسي والجانب التربوي، وإن كنت قد تأخرت في التوصل في معرفة شخصيتي، لكن أن تصل ماذا؟ متأخرا خير من الله تصل. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.